كيشرفني نكون في معرض منظار اللي سمح لي باش نقدم اللوحات ديالي. هذا المشروع كان فكرة ديال عديد من السنوات ديال البحث وديال استكشاف فنانين. هو ماشي تكريم في حد ذاته، لأن هاد الفنانين كبار، كبر من أي فنان، لأن عطاو الكثير في المسار الفني عبر التاريخ. أنا هذا غير جسر ديال الماضي مع الحاضر. هذا بحال استحضار ديال واحد l'histoire باش نعطيو للمتفرج يجي يعرف مجموعة من الفنانين اللي ما كانش كيعرفهم، يخرج بواحد المنتوج يعرف أن بيكاسو ها شنو كان وشنو دار وشنو دار، كليمت شنو دار وشنو دار، سولاج. donc كرمت بزاف ديال الفنانين عالميين اللي استوعبت منهم بزاف د الحوايج من طريقة، ماشي من التكنيك ولكن من العمل ديالهم كان فيه واحد la profondeur. بقيت بالالوان ديالي اللي هو الاخضر والازرق. انا عندي واحد ال philosophie في الحياة ديالي هو ديال الامل، دائما كاين الامل، ودائما نشوف الحياة بطريقة ايجابية. عطيت تكريم لبيكاسو وكليمت وصعرت فيه عرس مغربي، بغيت نخلي الفرحة في هاد les murs، بغيت نخلي واحد الضحك. هاد اللوحة هادي عندها قصة ديال واحد التصور ديالي في مدينة فاس بين العائلة، وكان عندنا جو عائلي اللي فيه مرح وفيه فرح. donc استوحيت هذاك la scène على من Les Femmes d'Avignon ديال بيكاسو، ولكن لبست لهم الحوايج مغربيين، عطيت واحد القيمة مغربية، حيت هاد الايام هادي مع الاسف ما بقاش l'identité marocaine كنشوفوها في المنازل، ما عندناش شي حاجة، كلشي ولا moderne، donc ما بقاتش l'identité marocaine كنشوفوها. donc هادشي علاش قلت غادي ندير une femme اللي سميتها خربوشه qui donne قيمة la femme في المغرب. عطيتها هاد القصة ديال خربوشه هي قصة ديال l'émancipation de la femme في التاريخ، يعني المغاربة كلهم كيعرفوها. donc انا داك la grâce وداك la force ديال داك la femme je rends hommage à la femme marocaine. فاش كنا كنديروا l'accrochage حنا كان هذا، والناس كيدخلوا لان كاينه واحد la curiosité، كيدخلوا كيبغيو يعرفوا شنو كاين وهذا. وانا فعلا تعمدت هاد بشجاعة باش ناخذ 13 الفنان وندير كل واحد ب style ديالو، ب l'époque ديالو، بطريقته، باش نعطي 13 الفكرة لاي واحد دخل.